بكم مشاهدي ومتابعي قناة كورة لوكر. النهاردة معنا خبر عن حارس المرمى المصري محمد الشناوي وتصريحاته. أعرب محمد الشناوي حارس مرمى الفريق الأول لكرة القدم للنادي الأهلي عن سعادته بالصعود إلى نصف نهائي دوري أبطال أفريقيا بعد تخطي عقبة صن داونز الجنوب الأفريقي في مجموع المباراتين بنتيجة 3 أهداف مقابل هدف، مؤكدا أن لاعبي الأهلي كانوا على قدر المسؤولية وأيضا كانوا على قدر التركيز حاليا منصب التتويج بلقب السوبر الإفريقي. وقال الشناوي في تصريحات عبر الموقع الرسمي للأهلي أن لاعبي الأهلي قدموا مباراة كبيرة وكانوا على قدر المسؤولية وحضروا إلى جنوب أفريقيا من أجل تحقيق هدف واحد وهو الصعود إلى نصف نهائي دوري أبطال أفريقيا من أجل مواصلة الحفاظ على اللقب الأفريقي. وأضاف أيضا قائلا قائد الأهلي أن اللاعبين سيحتفلون اليوم بالصعود، واعتبارا من الغد سيتم غلق ملف مباراة صن داونز والتركيز على اللقاء المقبل أمام نهضة بركان المغربي في بطولة كأس السوبر الأفريقي، مشيرا إلى أن هناك حالة تركيز شديدة بين اللاعبين ورغبة كبيرة من أجل الفوز بالسوبر الأفريقي للاستمرار في إسعاد جماهير النادي الأهلي. أيضا أضاف الشناوي يشيد بمستوى لاعبي الأهلي. أشاد حارس مرمى الأهلي بمستوى زملائه في الفريق، موجها التهنئة لهم على الأداء والمستوى القوي الذي قدموه أمام صن داونز، مشيرا إلى أن الفريق لديه بطولات مهمة في المرحلة المقبلة وكل اللاعبين يدركون صعوبة الأمر، لافتا إلى أن هناك رغبة واضحة لدى جميع اللاعبين من أجل الفوز. أيضا حارس الأهلي محمد الشناوي أكد الشناوي أن الروح العالية والأخوة بين لاعبي الأهلي ستظل سائدة والجميع يدرك قيمة النادي الأهلي جيدا،